بقدرش اوعدك. غصب عنك والا طخني. بعذبك عذاب بعمرك مش ضايقيته. طيب ليش بتستعملوا الجرافات للدفن؟ مش اهون واسرع؟ وهيك بصير الدفن بالجملة؟ سدي نيعك. تبعك هذا. من مين متخبي؟ مين قال لك اني متخبي؟ القناع. هذا لباس الشغل. القناع وظيفته يخفي شيء، وكيف انا شايفه هون فيش حاجة، على مين بدك تخبي وجهك؟ على مرة بعد شوي رح تموت. بكفي حكي وجعتي لي راسي. ولا بتخاف وجهك يلزق بعيون اللي عم تدفنه؟ سدي نيعك، طبقي بزوقي. ولا غدروا يمحوا لك وجهك. الوجوه اللي بدها معي هي وجوهكم. عندي رغبة اشوف وجهك. خفتي؟ خفت، فكرت نصب نبيذ بقلبة العدسات. آخر حي رح تشوفيه، وهذا آخر كاس رح ترفعيه، كاسك، كاس الوطن، كاس الحياة. الحياة ملكة الأسرار، بتخبي علينا اللي عمرنا ما فكرناش فيه، على طول أبعد من أحلامنا وأبعد من كوابيسنا. غريب صح؟